مرحبا، عملت لكم وصفة صحية كلها دلع وحنية، وصفة بتاخد العقل، سهلة وصحية وظريفة، ممكن تاكليها انتي وال baby تبعك كمان. شوفوا، هاي لل baby تبعتي واللي قبلك كانت لإلي، وسهلة جدا. شوفوا المكونات معي: نص كاسة حليب، حنحط فيهم 3 تمرات، شيلي منهم النوى تبعهم، وبعدين جيبي زبدية صغيرة وحطي فيهم 3 لوزات مطحونين، هيك شي معلقة صغيرة، وكمان معلقة صغيرة سمسم مطحون، ومعلقة صغيرة زبيب، نص معلقة صغيرة قرفة، وكاسة شوفان. مو مشكلة بقى مطحون أو مو مطحون عادي. بعدين حطيهم كلياتهم بالخلاط. بعد ما تحطي الشوفان حطي نص معلقة صغيرة من ال baking powder، وحطي هذا الخليط اللي عملناه من المكسرات وموزة، ونزلي الحليب والتمر وبيضة، ومن بعد البيض بدنا نحط فانيليا، واخلطيهم لحد ما يصير هيك قوامهم. وادهني المقلاية تبعتك رشة زيت بسيطة جدا، وانزلي بالخليط لحتى ما يتحمر على الوشين على هادي كتير، يعني ما تقوي النار ابدا، عطيه وقته. بس ما تخلي ابنك ياكلها على العشاء ابدا، هي خليها فطور بس لانه كتير بتهيبر. وممكن كمان زيني طبق هيك لابنك، بس يعني مشان اللغوصة. وصحة والف هنا. Bye bye.